الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين. حبيبي يا رسول الله، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في خير وهلا وسعادة يا رب. طبعا كل سنة وانتم طيبين. احنا صايمين الستة اللي هم اللي من شوال. ربنا يا رب يقدرنا يا رب، وكل سنة وانتم طيبين. هتعمل لنا ايه النهارده يا ام محمد؟ هعمل لك الفطار بتاع ايه، بتاع النهارده يعني. هتعملي ايه؟ هعمل لك طاجن قراميط، اللي هو الطاجن القراميط الفلاحي اللي بيبقى في قلب الفرن. حلو الكلام. وهنعمله صينيه كنافه بالموز كده جنب منه، وهنعمله جنب منه ايه، العناب الفرايحي او الكركديه. تعالوا بينا ايه نشوف هنعمله ازاي. بس انا طبعا هو مفيش غير ساعه واحده بس على الاذان، ربنا بس يسهل ايه ونخلصه ايه بالعجل. فكله احنا هنعمله بسرعه يعني. هنجيبه هنا بقى، بصوا جبنا طاستين طبعا هنا، بصوا معلقتين زيت كده اهو. وده ان احنا ماسكين ايه، مخرطين بصلايه كبيره او بصلتين. حلو الكلام. وهي حلاوتها بالباقي بالبصل ياما. يلا تقلي ايه البصلايه دي كده. الناحيه الثانيه بقى كده هنجيبه ايه، هنجيبه الطاسه هنحط فيها حبه زيت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هنقلوا فيها الايه، هنقلوا فيها الايه اللي هي القراميط. حلو الكلام. طبعا احنا قراميطنا مغسوله ومتنظفه كلها. خليكم بقى هنا كده ايه على الطاجن، عبال دي ما ايه ما تاخد وقتها وتتقلي البصله، وده عبال الزيت بتاعها ما يسخن. فان احنا ماسكين جايبين ايه الطاجن، حاطين فيه ايه بصلايه كده نيه طبعا اهو. هو اصلا الطاجن ده طبيعته بيحب الايه، بيحب البصل. فان احنا ماسكين حاطين عليه ملح، كزبره ناشفه، حبه كمون، لان احنا ماسكين حاطين ايه حبه شطه. طبعا ده اللي عايز، بس هي بصراحه الشطه بتبقى فيه بتدي ايه طعم ايه حلو كده، بتحرشه كده. طبعا هنسيبه كده ده لسه ايه فاضل له حاجه كده هنعملها فيه. فان احنا ماسكين جايبين هنا ايه توم، حاطين هنا ايه فصين توم عليه، بياخدوا برده ايه تحميره كده ايه صغيره. بصوا يا حبايبي، طبعا انا القراميط بتاعتي ايه نضيفه وغسلاها. حلو الكلام. تاني انا ماسكه ايه قليها في ايه في قلب الزيت. بسم الله الرحمن الرحيم. حطيتش اللايك ولا لا؟ يلا حطي اللايك وشجعي محمد. انا المرحله دي هنزل بالايه بالطماطم بتاعتي، تتسبك بس كده شويه واقول لك نعمله ايه، واقلي طبعا الايه القراميط بتاعتي واقول لك نعمله ايه. يلا بينا بقى يا حبايبي نعمله الايه المشاريب ايه اللي احنا هنشربوها. بصوا تاني احنا ماسكين جايبين ايه حبه ميه كده اهو، لما احنا ماسكين مرقدين فيها الايه العناب ده اسمه ايه يا ام محمد؟ مسمياه العناب الفرايحه او الكركديه ايه الفرايحه. اقول لك ليه دلوقتي، بس ايه لما يتنقع بس ايه شويه كده هقول لك. بصي يا حبايبي، تيجي انت ماسكه عامله البصله، بصي مطلعه كل الميه اللي فيها، تكي على قد ايه ما تقدري، عشان البصله ديت اللي هي بالتوابل بتاعتها وكده دي اللي هتخلي ريحه الايه الطاجن هيبقى حلو ان شاء الله. طبعا بصوا في الفتره دي بصوا احنا مولعين، بصوا على ايه بيكم، مولعين على ايه على القراميط بنقلوها. وطبعا الرز ايه على النار. اوعي تنسي اللايك، حطي اللايك للمحمد. بصوا يا حبايبي الحته اللي تستوي كده اهو، اللي احنا ماسكين قدنا في ايه، بصوا بحلة كده. بصوا على ايه على الطاجن كده، هقليه واحطه هنا في قلب الطاجن زي ما هو كده على ايه على البصل، وهقول لك هنعمله ايه. بصوا يا حبايبي، اول ما ايه ما حطيناها رصيناها، لان احنا ماسكين جايبين ايه التسبيكه بتاعتها. طبعا هي استبكت وزودناها ايه كوبايتين ميه بس. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا التسبيكه دي احنا حاطين لها ايه ملح. بسم الله. بسم الله. خلي بالك.
بصوا يا حبايبي، اول ما وصلنا للمرحله دي نحطوه في الفرن. بصوا فرن عالي من تحت ومن فوق. بصوا تعالوا كده، بصوا معايا كده. بصوا يا حبايبي من فوق، بصوا يعني مش عالي قوي، حلو الكلام، بس من تحت عالي. طبعا انت لو ما عندكيش فوق وتحت حطي من تحت وفوق بايه، بخدي له نول بس. بصوا يا حبايبي عملنا الكنافه ازاي. انا بحط عليها بس لما بعد ما فرفطها اطلعها في الفريزر بفرفطها، بحط عليها معلقتين سكر بودر، حلو الكلام. بحط عليها معلقتين سكر بودر، حلو الكلام. بعد كده بحط ايه في الصينيه، ما بحطش سمنه فيها خالص، بحط السمنه في ايه، في قعر الايه، الصينيه. حلو. وتاني انا ماسكه حاطه الموز رشاه كده فيها، حاطه الموز كده. ولو عندك حبه زبيب حطي، لو انت مش حباها براحتك، بس هي بصراحه بيديها ايه طعم حلو. وحبه بشر كده، بشر او جوزان، شوفوا انتوا يعني كل بلد بتسميه ايه اهو. طبعا لو عندك حبه مكسرات يعني اللي هي سوداني، بندق، لوز، براحتك، بس انا ايه الحاجه دي خلصت عندي. حلو كده. هحط بقى الطبقه الثانيه، واحط فوق الطبقه الثانيه احط ايه سمنه كده ايه من فوقها برده، ايه ارش عليها حبه سمنه كده. بصوا يا حبايبي حطينا فوق الكنافه ايه السمنه زي ما انا قلت لكم اهو. وطبعا العنب انا مسميه عنب فريحلي، عشان بصراحه لما بيتضرب في الخلاط بيدي لون حلو كده، زي ما تحسي زي ما يكون شربات كده. حطينا فوق العناب، حطينا ايه السكر، وهنضربه في الخلاط. وده اكل النهارده. ما تنسيش يا حبايبتي في اللايك والاشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شوفي يا حبايبي الطاجن، شوفي شكله ايه، طريقته جميله وريحته والله بسم الله ما شاء الله. يا رب بس ايه يعجبكم ان شاء الله.